السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام ورحمت الله و برکاته. اول که میخواستم تشکر کنم که وقت به ما دادین و اولین سوال این است که نام شریفه حاج آقا چی هستش؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و درود به روان پیکر پاک شهیدان روز عاشورا و اولین شهید در راه حق حضرت امام حسین علیه السلام. سؤال ایشون اولا اسألكم اسمكم الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. خادم الحسين حيدر العطار. اسمي حيدر واللقب العطار. سوال دوم که ایشون در انگلیس ساکن هستن یا در جای دیگه ساکن هستن؟ يسألكم أنتم ساكنين في إنجلترا ولا في دولة ثانية؟ لا، أنا ساكن في يعني إقامتي الدائمية هي في ألمانيا، في بلد ألمانيا، وأجيت من قبل دعوة من المجلس الحسيني في لندن. اینجا ماشاءالله خیلی معروف هستن و به عنوان یک ملای لطمیه و شاعر. ایشون چند ساله که نوکر امام حسین هستن؟ كما يعرف الجميع أنكم من المعروفين على ساحة الحسينية. يسألكم كم سنة في هذه الخدمة أنتم؟ بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل أنبيائه ورسله وبفضل خاصة ما بين قوسين الإمام الحسين أنا خدمة وعمري 4 سنين. من عمري 4 سنين وأنا في هذا الطريق والمجال الحسيني. و سوال چهارم این است نظر شما درباره عزاداری چی می باشد؟ چون ما میدونیم که سیاه پوشیدن هست، گریه کردن هست، حتی سینه زدن و تطبیرم هست، به ما میگیم گرم زنی. و فتوای مراجع ها این است که حتی هم اگر خون جاری بشود اشکال ندارد. من میخوام نظر شریف شما هم بدونم. ما رأيكم بشعائر الحسينية مثلا التطبير، لبس السواد، المراثي، اللطم؟ ما رأيكم أنتم في هذه الشعائر الحسينية؟ طبعا كما ورد لدينا ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. الشعائر الحسينية هي طرق مختلفة، يعني كطرق وصول إلى الله سبحانه وتعالى. واحدة من الطرق الوصول إلى الله هي الصلاة، واحدة الصيام، وواحدة عدم الكذب، وواحدة عدم أنت تترجم له ولا أنا أكمل؟ لا. واحدة عدم الكذب، واحدة يعني كل الطرق الحسنة الذي توصلك إلى الله هي كل ما الإنسان يتريض إليها أكثر يكون قريب إلى الآخرة ويكون نجاحه عنده في يوم القيامة وعبوره أسهل على الخط اللي هو خط المستقيم اللي هو صراط المستقيم. وأنا أشوف من فتوى الإمام الصادق روحي فداه كلنا سفن النجاة ولكن سفينة الحسين أسرع وأوسع. يعني إذا نريد نعبر هذا الصراط المستقيم الوعر حقيقة راح نشوفه جدا يكون سهل بالشعائر الحسينية مع تطبيقها الحقيقي والروحي، يعني التسليم إليها. طبعا الشعائر هي طرق وأنواع، وإحنا الشعائر ما أجتنا اعتباطيا، لم تأتينا اعتباطيا، لا بل كل وحدة لها تفسير. يعني لبس السواد هو عبارة عن الحزن على محرم، فالناس تلبس الأسود حتى إذا الإنسان عنده فقيد أو عزيز توفى لكي يظهر الحزن يلبس السواد. فكيف إذا هو الحسين؟ يعني أي عزيز إن كان الوالد الوالدة أي واحد إذا يفقد شخص من بعد فترة ينسي، لكن الحسين روح يفداه يوما بعد يوم يخلد في الذكر أكثر وأكثر وأكثر. فالتعبير على الحزن هو لبس السواد. واحد اللطم، احنا عندنا بالروايات لعنة الله على بني أمية لما انقتل روحي فداه الإمام الحسين ريحانة محمد المصطفى داست عليه الخيول
وجالت على صدره. فنحن تواسيا بالإمام نكشف عن صدرنا، لأنه بقي عريانا في كربلاء ولمدة 3 أيام تحت حر الشمس. فإحنا مواساة لهذا الشيء نكشف صدورنا ونلطم. وكذلك الزنجيل، لأنه داسوا الإمام، من بعد ما داسوا صدره قلبوا الإمام روحي فداه على وجهه وداسوا ظهره. فهذا تعبير عن الحزن، ولو احنا مهما راح نعبر ما راح نوصل 1 أو جزء صغير أو 10 من العشر الذي عاناه الإمام الحسين من أجلنا. ولهذا احنا نطبق هذه الشعائر الحسينية. لكن التطبير طبعا هاي حالة مختلفة بالنسبة لي. يعني من بعد سؤالي من المراجع والعلماء الأفاضل وصلت إلى قناعة في التطبير. طبعا الشعائر هي كل شعيرة لها حالة خاصة، وبالنسبة لي أعلى شعيرة وأعلى ارتقاء كيف يكون العرفان مع الله، لو نسميه إن صح التعبير عرفان الحسيني، فأعلى عرفان للحسين هو التطبير أو ضرب الرؤوس. يعني أنا بالنسبة لي لما ينزل الدم من رأسي وأحس بحرارة الدم على وجهي راح أكون رأسا مو بالساحة اللي أنا بيها، أنشمر في ساحة كربلاء اللي هي روحي فداها عند الإمام الحسين. وكنت أتمنى هذا الدم يسيل قبل الإمام. طبعا هاي وحدة، لكن التعبير الأصلي الذي لقيته عند العلماء وأظن هو يكون يعني فد منهاج واقعي ويعطينا الاستحباب بالتطبير، هو أنه احنا بالتطبير يوم 10 ما نصيح حسين، نصيح حيدر حيدر حيدر. وهاي كلمة حيدر أنا سألت عليها العلماء، يا سادتنا الأفاضل احنا ليش نصيح حيدر؟ يعني ليش بالتطبير ما نصيح حسين أو يا حسين؟ ليش الكلمة الواردة هي أكثر حيدر؟ طبعا هاي لها فد أساس ديني. يعني التطبير الوحيد اللي هو يرجع للأساس الديني في نظري اعتقاديا، ثبات الدين يكون بها التعبير. كيف؟ عندنا رواية احنا طبعا كلنا مظلومية أهل البيت نعرفها، بدأت لما غصب أمير المؤمنين من الخلافة، وغصب حق الزهراء، وضربت فاطمة، وأخذوا الخلافة من أمير المؤمنين. من هناك بدأت المصائب تلو الأخرى تترتب على أهل البيت، فمنهم من مقتول بالذبح ومنهم من مقتول بالسم. وكما قال رسول الله أو الإمام الحسن في روايتين: ما منا إلا مقتول أو مسموم. المهم نرجع للحديث. رسول الله لما كان يوصي أمير المؤمنين روحي فداه قال له: يا علي سيغتصبون الخلافة منك. فقال أمير المؤمنين: ما العمل يا رسول الله؟ قال: يا علي إن رأيت 40 ناصرا يقفون معك فخذ الخلافة واجري الحق على الكرة الأرضية. فلهذا لما اغتصبت الخلافة من أمير المؤمنين دعا الأنصار قال لهم: احلقوا رؤوسكم والبسوا أكفانكم وأتوا في وقت صلاة الصبح، تعالوا في صلاة الصبح. لما رأى أمير المؤمنين هم كانوا 7، ثاني يوم صاروا 4. فإحنا يوم 10 شو نقول يا أمير المؤمنين لو كنا في يوم غصب حق خلافتك ولناديتنا لما ضربت الزهراء ولما غصبوا خلافتك، وكنا نلبس الأكفان ونحلق الرؤوس وبصرخة واحدة ننادي: حيدر حيدر حيدر. ولهذا شعيرة التطبير أنا عندي من الواجب بقاؤها، يعني ومن المستحب أنه الإنسان يقدم هذا الدم لأنه بها معنيين: المعنى الأولى هو إحياء لذكر الإمام الحسين في يوم 10، والمعنى الثاني: يا أمير المؤمنين نحن نعلم أن حين غصب خلافتك ضاع الحق،
وقتلوا أولادك، ولو كنا في زمنك لرفعنا السيوف وأحلقنا الرؤوس ولبسنا الأكفان تلبية لك يا داعي الحق. خیلی ممنون از کلام شما و انشالله که امام حسین همیشه توفیق به شما بده، بیشتر از هر سال بیشتر بشه و ببخشید که وقت شما رو گرفتم. الله يحفظكم. طبعا بين قوسين أنا أكو قصايد هديتها للتطبير، يعني یه چند تا مداحی هدیه کردن برای کم میزنی. بعد چند تا شعر يعني كل سنة في ليلة العاشر أقدم قصيدة بالتطبير. هر سال شب عاشورا ایشون یک هدیه برای کم میزنی اهدا میکنن، مثل اینکه الان میخوان اهدا کنن. بله بفرمایید. يعني اللي واحدة منها كنا بيها نهتف باسمك من نتطبر، حيدر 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 حيدر، لابنك يرخص دم المنحر، حيدر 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 حيدر، للموت نصيح يا حيدر، يحلى التصريح يا حيدر، وانت السر الما يتفسر، حيدر حيدر وحده. والثانية إنا أعطيناك الكوثر، حيدر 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 حيدر، فصلي لربك وانحر، حيدر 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 حيدر، إن شانئك هو الأبتر، حيدر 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 حيدر، وأنا بخدمتكم إن شاء الله. الله يحفظكم إن شاء الله. الله يوفقكم، وإن شاء الله أتمنى دائما تكونوا مدافعين عن الحق وعن كلمة الحسين، وصدقوني هذا المنهاج سيقف لكم الحسين في يوم القيامة وسترونه، لأنه قد ما يكون كرمنا بالدنيا وعطائنا 0%، هو راح يكون 1,000,000% عطاء لنا، إن صح التعبير بالرقم 1,000,000. هو الحسين كل شيء، وهنيئا لكم هاي الخدمة الحسينية.